مرحبا مرحبا واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. اليوم نتعلم كيف ننزل شو كيف ننزل اغاني على التليفون مباشرة. فوت على الانترنت، لا جوجل ولا كروم، clip dot dj. Go boy, let's go boy. شو شو الصوت؟ تجيكم هالصفحة، ولا بدي فرجيكم شغلتين إذا بتجيكم هالصفحة غلط. مثلا شو بدكم تنزلوا؟ مثلا بتحطوا اسم الغنية بالعربي، بالفرنسي، anglais. مثلا غلط، بتكبسوا على هاي، بتجيكي هاي، بتجيكن هاي، عشان بتنقوا لكم اياها MP3 ولا فيديو ولا 3GP. هلا بننزلها فيديو، فيديو starting downloaded. مثلا فيكم تنزلوا فيديو مثلا والله العظيم ورحمة البابا جيت لضب هولي قلبي حسنة. بتكبسوا على هاي، يا عمرة. مثلا كمان بتنقوا يا غنية، تنقوا فيديو، اكيد فيديو. اصلا هي اصلا ما بتجيكم هيك. مثلا بترجعوا بتفوتوا على ال my files، download. هاي اسمع، يلا كلمار العرسان، يلا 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 جنون الطو جنون الطو جنون الطو جنون الطو. اخواتي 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 يلا. مين كفي الحلقة. وهذا ال program builder for Minecraft PE. هذا ال program تفوتوا عليه، مثلا بتنقوا شو بدكم، modern plus VH. مثلا بتنقوا بدكم truck 3، truck 2، car 1، car 2، car 3، هليكوبتر، شو ما بدكم بتنقوا هون. مثلا هون بتنقوا مثلا هذا ملعب football، بدكم شو ما ها نقي stadium next. بتنقوا مثلا شو بتعملوا هون؟ انتو بتعملوا ارض فاضية، مثلا بتحطوا لها اسم انتو معين، بتكبسوا عليها بيمشي الحال. وهيك بنكون هيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم. ما تنسوا like، subscribe و share حتى تكبر قناتي. بلا like، بلا share، بس ما تنسوا تعملوا subscribe وتفعلوا الجرس. شكرا.